اذا البنات، نبدا لكم بالمقادير. نبداو على بركه الله. عندنا اول حاجه الفورس ما بين 500 غرام حتى 600 غرام، خماره 50 غرام زبده و50 غرام زيت، يعني كاس ما بين زبده وزيت ديال 100 غرام. هنا عندي 2 معالق ديال المزهر مع 2 معالق ديال الحليب. هنا 3 ديال البيضات. هنا شويه ديال المليحه. هنا غنديرو لو جيست ديال الحامضه. هنا 2 معالق كبار ديال الحليب غبره. هنا 130 غرام ديال سنيده، انا غنخلي 120 غرام وغندير معاها معلقه ديال السكر الاسمر وفاني. اذا على بركه الله غتبقاو معايا، غادي نقول لكم الطريقه بالتفصيل الممل. هانتوما معايا باش تشوفوا الطريقه ديال العجينه ديال الفقاس بريستيج بالكركاع. اذا على بركه الله البنات غادي نبدا. هنا درت السكر مع المعلقه ديال السكر الاسمر، غادي نزيد عليهم فانيليا، بعد فانيليا غادي ندير كبيسه ديال الملح، ثلاثه ديال البيضات. انا ما كنعرف ندير لا باطا ولا والو، كنبغي نخدم بيديا. ثلاثه ديال البيضات. غادي نحك لو جيست ديال الحامضه بعد ما غسلتها ومسحتها مزيان. شفتوها كيطلع واحد لوكو غزال ملي كتديروا السيترون فوق يبات كامل. هاد الفقاس كيجي منظر غزال، لا المنيضر ولا المذاق ولا كلشي صراحه. الانسان جالس هاد الحجر الصحي يدير شي حاجه لوليداتو احسن من الشراء. انا هنا كملت الحكه، غنحاول نحيد هذاك لو زيست ديال الحامض. لازم نبين لكم مزيان هكذا. نتمنى تكون كتبان مزيان دابا. المهم على بركه الله غنبدا انا نخلط. بسم الله. الحامض مع الفاني كتطلع واحد الريحه ممتازه. تحاولوا تحلوا هذاك السنيده مع البيض. هنا بسم الله غنزيدو الزبده والزيت اللي ذوبتها قبل. هنا غادي نزيدو ديك 2 معلقات ديال الحليب مع 2 معلقات ديال المزهر. هنا غادي نزيدو 2 معلقات ديال الحليب غبره. ما عمرتش انا هذيك مزيان. يلا نجيبو هاد نخلطو هادشي مزيان.
وشو لكم الاختيار، ماشي ضروري ديروا الكاع في وسطو، ممكن ديروا اللوز تفزقوه في مزهر وديروه بوحدو، ممكن الكلكاع بوحدو، ممكن تخلطوا اللوز وكلكاع والكوز، ممكن ديروا الكوز والمشماش حتى هو كيجي منظرو غزال. انا غنحاول كاع ندير كل وحيده منها شكل وتشوفوا راه كيجي المنظر ديالو رائع. نحيد انا هذه ودابا على بركه الله غنبدا نزيد الفورس. الفورس راه عينيكم ميزانكم نتوما على حسب العجينه. هانتو بسم الله نحاول انا نجمع هادشي. دائما العجينه باش تعرفوها مزيانه ما عمركم اليد باش كتجمعوا هي باش تقلبوا العجينه، تقلبوا بالخر. انا هنا راه واضح باقي خاصني نزيد الفورس. كي قلت لكم هذا القياس ديال نص كيلو حتى 600 غرام. انا باقي خاصو واحد شويه ديال الفورس. اخر مرحله غادي ندير شويه، راه باقي لي شويه غنجمع ونشوف. غادي نزيد الخماره ونجمع العجينه، ومني نجمعها غادي نرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا العجينه كيف تجمعات في التالي. هانتوما كون بعد ما جمعت العجينه هانتوما هذاك شويه ديال الفوس اللي كان راه بقى، يعني راه ما دخلاتش 600 غرام كلها. انا هنا عندي بغيت نطيب غير في الطباس الصغار، غنحاول نقسمهم على 3 او على 4. غنقسمو على 3. نجيب موس غنحاول نكور الكويرات. عرفتي واحد الريحه طالعه من هاد العجينه وزاله. وغنديرهم في بلاستيك غذائي باش ما هذه جات شويه كبيره ولكن ماشي مشكل. دابا غادي نحاول نديرهم في بلاستيك غذائي وغادي نوريكم الطريقه ديالو في الطريقه كيفاش غنوضعوا الكعكاع وسط الفقاس. يلا انا غنغطيهم دابا. نحاول نغطي كل كويره بوحدها حيت دابا الصهد تخافت غير العجينه تيبس. واحد الصهد اليوم الله يرحمنا. شفتوا البنات غنخليهم هكا وغادي نرجع من نحطهم جانبا ونوريكم سطح العمل كيفاش غادي نخدم، كيفاش غادي ندير الطريقه ديالو. خليكم معايا البنات. هذا هو البيض اللي غادي ندهن به
الفقاس انا دايره فيه القهوه سريعه الذوبان هو بيضه، وغادي نزيد عليهم معلقه ديال البودر فاني. ها هي شتيها. اللي ما عندهاش البودر فاني ممكن تطحن غير هاد فانيا، طحنها وديرها واضح. بيضه، معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، ومعلقه ديال البودر فاني. اللي ما عندهاش طحن هادي. كما تكون وصلت الفكره. غنحتاجو هذا ونحتاجو الكلكاع. ضروري ما يكون الكوز محلول، حاولوا تحيدوا له هذه، ما تخليوهاش مسدوده. شفتوا يكونوا نصاص هكا محلولين. اذا على بركه الله ندوزو على الطريقه. كما كتشوفوا غنحاول انا نحيد العجينه. غندير الدقيق في سطح العمل اللي غادي نخدم فيه، وغنحاول نبسط العجينه على شكل مستطيل. بسم الله. شفتوا ملي كيدير الصوت. نديرو الزيت انا رجعت لكم بعد ما بسطت العجينه على شكل مستطيل. ها هو السمك اللي غيكون فيها تقريبا ميل ما كاملش نص سنتيم. انا مخدت هذاك البيض والفاني والقهوه سريعه الذوبان، ونحاول ندهن مزيان باش يلصق الكوز. دير قهوه سريعه الذوبان غير باش كتعطي ديك اللون بغون صافي. الا بغيتو تستغناو عليها او ما عندكمش بلاش. هنا صافي دهنتها. غنحاول دابا نستف الكلكعات هكذا. حاولوا تثبتوهم هكا باش تعرفوهم بانهم لصقوا. انا غادي نكمل هنا التستاف باش ما نطولش عليكم الفيديو ونرجعوا من بعد. ومن بعد ما كملت التستاف ديال الكلكع كنحاولوا نضغطوا بحال هكا باش ملي نبداو نلويو العجينه. حاولوا هاد ليسباس هادي اللي غتبقى هنايا تخليوها باش تلقى هاد راسه العجينه الاخر فين يتسد. اذا على بسم الله غادي نبداو. الوغ غادي تبداو هكا غير بشويه وغتحاولوا تقلبوها، وانتم كديروا هكا وانتم كتبركوا باش ديك الكلكع يشد بلاصتو. حتى الا كنتو في القليب وتحلات لكم شي بليصه حاولوا تشدوها. هذه هي البليصه اللي قلت لكم عليها.
كي قلت لكم حتى الا تحلات شي بليصه شدوها هكا. هاد البليصه حاولوا تشدوها مزيان في البلاصه الاخرى اللي ديال الملاقي ديال الفقاس الاخرى باش تشدوها. انا غادي نحاول نشدو، ومني تجيو طيبوه غتطيبوه على هذا الشكل هذا. غادي تشدوه على الجناب مزيان، شفتوا، وغتحطوه على هاد القاعده هذه هي اللي غيطيب عليها في الفران. انا هنا اختاريت الطريقه ديال التزيين ديالو، هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي نزينو. اول حاجه حاولوا، انا غادي ندهنو باش نوريكم الطريقه باش غادي نزين الكاس ديالي. غندير شويه ديال اللوز افيلي ونحاول نلصقو مزيان من الفوق. حاولوا تجمعوه تلصقوه مزيان من الفوق. هاي بالخاطر غادي نلصق كامل، ولا حاولوا هكا تشدوه منين يشد شويه، حاولوا تمرمدوه هكا في اللوز هكا باش يشد مزيان. ولا بقى شي فراغ راه نتوما هزوه ولصقوا فيه. هذه لاصق دابا صافي راه ما غيتحيدش. بعد ما درت اللوز افيلي صافي غادي نديرو في الطبسيل ديال الفران. غندخلو الفران بارد ونشعل عليه على درجه 130. اللي عنده الفران ديال الضو، اللي عنده ديال الغاز عادي غيدخلو يكون حراره قليله باقي ما سخونش الفران مزيان، غيخليه تما راه ميم با 12 مينوت حتى ل 15 مينوت راه كيطيب. ما خصوش يطيب بزاف، كي كنعاود لكم ما خصوش يطيب بزاف، خاص غير تشوفوا هاد اللوز هاد العجينه داخلها طيب تحيدوه نص طيبه. والطريقه العاديه ديال الفقاس غادي تفزقوا منديل ديروا عليه منديل الفازق وميكا من الفوق باش ديك الرطوبه ترجع عليه. اللي وخصو ضروري بات اللي زربانه ديروه في الفريكو من 2 سوايع حتى 3 سوايع وتقطعوه وتحمروه. غادي ان شاء الله يكون واجد. انا هنا غادي وريتكم الطريقه ديال هذا اللي بالكركاع، دابا غادي نوريكم طريقه اخرى وان شاء الله هانتوما معايا وباش تشوفوا التتمه. رجعت لكم البنات عاوتاني في البودان الثالث. غادي نحاول حتى هو نحط فيه المشماش هكا عشوائيا. ودابا هنا غادي ندير اللوز اللي فزكتو في مزهر، غادي نصفيه وغادي نحطو. غادي نكملو حتى هو نفس الطريقه بحال اللي درت لي بودان الاخرين، ونرجعوا من بعد باش تشوفوا التتمه. وهنا البنات بعد ما طاب خرجته من الفران غادي نديرو من يد الفازك، غادي نغطيه بميكا باش ديك السخونيه ترجع عليه ويطيب. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التقطاع ديال الفقاس. البنات هنا من بعد ما دازت تقريبا 8 سوايع، بغيتو تزيدوا اكثر تزيدوا اكثر، غير هي الا كنتو زربانين به ممكن هذا ديروه في الفريغو وعاد تقطعوه. السر اللي باش يتقطع لكم الفقاس ويجي مزيان هو الكيتور. احسن حاجه باش تقطعوا الفقاس، انا هو اللي كنقطع به، ما كيجيب الفقاس هو هذاك. المهم انا هنايا راه بديت تقطع، غادي نوريكم. بسم الله. شفتوا هذا الاول، هانتوما شوفوا كي كيجي الفقاس. نتمنى يكون واضح وباين لكم.
انا هنا غادي نكمل التقطاع. هانتوما كي شفتوا، بسم الله. هانتوما كي قلت لكم راني مني طاب درت ليه من يد الفازك، وغير بشويه باش ملي تكونوا كتقردوا الكركاع ما يتفرتش. درت من يد الفازك وميكا وخليته ديك السخونيه كترجع عليه كيرطاب صافي. وهكذا غادي نقطعو وغادي نرجعو يتحمر من الفوق ومن التحت، وغادي نديرو نيت في ديك البابي اللي ديجا طاب فيه في الفران. انا غادي نكملو وغنرجع لكم من بعد باش تشوفوا النتيجه ديال الفقاس بريستيج بالكوز ولا بالكركاع. يلا خليكم معايا. الاخر اللي عمرت بالكركاع والمشماش، بسم الله. وحاولوا نتوما كتقطعوا تشدوها باش كتجمعوا الفقاصه قبل ما تحل. شفتوا البنات، انا نوريكم النتيجه ديال الفقاص المشمش بالكركاع كي كيجي. حتى هو كذلك نفسه غادي نعمر الطبسيل، غادي نخليه يتحمر ونرجعوا من بعد نوريكم عاود الشكل الاخر. مشاهدينا الكرام، ها نتوما شوفوا، راه كل بودان تقريبا غيعمر ليا الطبسيل ديال الفران بحال هذا. هذا الاول اللي كنت درتو غير بالكركاع بوحدو، ودابا غادي نشارك معكم عاوتاني الشكلات الاخرين اللي درتهم مختلفين على هذا. رجعت لكم هذا البودان الاخر اللي درت فيه اللوز، بسم الله. كي قلت لكم حاولوا تشدوه من الجنيبات باش ما هذا اللي درت فيه اللوز والمشماش. راه هي عجينه وحده راني خرجت منها هادو ثلاثه. هذا اللوز غير بشويه، لان اللوز خصو تاخذوا معاه الانتباه بزاف، لانه دغيا كيتفرت ديال اللوز. شفتوه باش تقطع اللوزه، كنصاوب لكم باين لكم باش تقطع اللوزه بلا ما تكسري الفقاصه. انا غادي نكملو ان شاء الله وغنحمر الفقاص، غندخلو الفران يتحمر ونرجعوا من بعد تشوفوا النتيجه. حاولوا، حيت هنا المشماش كيبدا يتلصق الموس، انا غنحاول نغسلو وندهنو بالزيت باش دغيا يمشي الموس، لان اللوز ماشي هو الكركاع وهذا. راه ممكن ديروا حاجه اخرى، ممكن ديروا حتى البرقوق في بلاصه المشماش. لكم البنات، الموس الا شفتو كيتلصق حيت المشماش كيطلق ديك العسوليه ديالو، غسلوا هذا ودهنوه بالزيت، حيت اللوز راه صعيب شويه، ماشي بحال الكركاع دغيا كيتقطع. اللوز خصو الخاطر وتشدوه مزيان. نتوما شفتوا كي كيتقطع اللوز. حاجه اخرى، ممكن تبدلوا هذا المشماش بالبرقوق، غير هي تكونوا مفزقينو بمزهر ويكون ديك البرقوق رطب ماشي القاصح. صافي انا غادي نكمل هاد البودان ديالي وغادي ندخلهم للفران يتحمروا. ندخلهم الفران يتحمروا ونرجع من بعد تشوفوا النتيجه ديال الفقاس بريستيج.